طبعا زي ما انتم شايفين كده، دي قضية هزت الرأي العام وهزت تركيا كلها، وهي الحكم 10 سنين على الأم النرجسية الخائنة اللي هي عملت علاقة مع خطيب بنتها، وللأسف هي حامل منه. هسيب لكم طبعا بعض الصور الحكم على اللي خانت خطيب، يعني قعدت الواحد مش مصدق. يعني البنت التركية الأمورة دي كانت مخطوبة، راحت أمها عاملة علاقة مع خطيبها وحامل منه، بيفكروا ان هم يتجوزوا، وطلعت على السوشيال ميديا قلبت الرأي العام، بس كان تدخل البوليس بالحكم عليها هي والخطيب النرجسي الخاين 10 سنين. طبعا قضية من القضايا الحساسة جدا وهزت الرأي العام. مش عارفة الواحد يعني مش عارفة، يعني قاعدين نقولوا شم النسيم وايام مفترجة وعيد شم النسيم وحاجات زي كده اهو، وعايزين بس نقولوا حاجة ان بفتكر ان من ازواجكم واولادكم عدو لكم. تمام، يعني وهنا نعم هنا بتقول ان هما دايما كانوا بيضربوني، ودايما كانوا بيحاولوا ان هما ياخدوا مكان ويهربوا. لقيتهم كذا مرة بيناموا مع بعض علاقة جنسية. وضربوكي؟ ايوه ضربوني. فصعب قوي يا جماعة ازاي المكيدة والغدر دوت من اقرب الناس. الام كانت بتضرب بنتها عشان تعمل علاقة مع خطيبها. الموضوع فيه حاجات يعني ابعاد كتيرة جدا. و اشهد ان محمد رسول الله. الواحد مش عارف يتكلم. بقينا في زمن فتن الا من رحم ربي. بس ازاي هي طبعا هي صورته هي وهو اهو، ازاي يجيلها قلب ان هي تعمل علاقة غير شرعية مع خطيب بنتها؟ والموضوع الفيديو لقى مشاهدات بالملايين، والناس اشمئزت جدا. وهنا قررنا ان احنا نهرب مع بعض ونتجوز، وكانت السوشيال ميديا مقلوبة زنا المحارم. انا كنت عامله فيديو قبل كده على هنا المذيعه بتقول لهم انتوا ازاي هتتجوزوا، ازاي جالكم قلب؟ قال لك عادي مفيش مشكله، احنا حبينا بعض والحكايه والروايه. يعني انت طالعه يا امي كده عادي، يعني طالعه على السوشيال ميديا. طبعا اللي بيخون يا جماعه هنا المذيعة بتقول له انت مش حاسس بالخجل او الندم؟ قال له احس بالخجل والندم، ما عملتش حاجة. اهي هنا حماته كاتبين الاعلان وكاد يتزوجها لولا ان الشرطة اعتقلته. يعني كانوا فعلا بيخططوا علاقة ابشع واغرب العلاقات، علاقة بين الام وخطيب بنتها. وهنا تدخل الموضوع مقرف جدا يا جماعة. بس انا اما كنت بقول نقفل بقى. طبعا انا اسيب لكم حوالي كذا صورة ليها، ولو بحثتم على السوشيال ميديا كلها مقلوبة. وزي ما قلت الفيديو ده حقق ترند كبير جدا، مش
حقق ترند لانها علامة من علامات الساعة. كنت انا عاملة قبل كده زنا المحارم والناس هاجمتني. الاب اللي هو بيحاول يعتدي على بنته من ورا مراته، الناس هاجمتني قالت لي ايه اللي انت بتقوليه ده، مفيش الكلام ده والحكاية والرواية. لا يا جماعة، ربنا يرحمنا برحمته الواسعة. تعالوا بقى للفيديو بتاعنا الرئيسي هنا، وهو هنا انا نقحت العدس الاصفر اهو 8 ساعات من بالليل، يعني 8 ساعات 12 ساعة زي على حسب يعني. طبعا المفروض ان انت بتطحنيه في فود بروسيسور او خلاط او كده، انا للاسف ما عنديش، ولكن اقدر اقول لكم ان القوام بتاعه اتغير جدا وبقى طري. انا هتكلم عن الفيديو واحنا بنتكلم كده اهو. طبعا عايزه شغال بيضه، ما عندكيش بيضه حط حته من لبن او جبنه كريمي. عندك بيضه بقينا في علامات الساعه. ربنا يرحمنا برحمته الواسعه. يعني بالبلدي كده ام بتطمع في خطيب بنتها. الحاجات دي بتحصل ليه يا جماعه؟ لان زي ما قلت احنا بقينا في اخر الزمان، وعلامات الساعه ظهر منها حاجات ياما قوي، وكنا بنقوله ازاي ومش ازاي. دلوقتي بقت في حته زنا المحارم، ان اب بيجبر بنته ان هو يعتدي عليها او يعمل معاها علاقه ويهددها لو قالت لامها. ده بيكنج باودر او بيكربونات. الفيديو طبعا الخيانه او الغدر اما يجي من اقرب الناس ليكي. بس انا فرحت قوي بتدخل الشرطة، عشان في بعض البرامج زي اسمه ملك، مش عارف مكتبة ملك او مش عارفة ايه، بينشر الحاجات دي عادي خالص. زي ما قلت الحاجات دي اصول تنطحن مع بعضها في الكبة مع الجبنة، ولو عندك بيضة هنضيفه هنا. ادي الدقيق بالتدريج، اي نوع دقيق اهو. هضيف الدقيق ونرجع نكمل تاني مع بعض. بصوا يا جماعه، يبقى هنا المفروض ان انا ظبطت الدقيق بتاعي. حطيت جبنه كريمي او لبن، حطيت بيض، ماشي، بيضه او 2 أو 3. والمفروض ان الخليط ده كله يبقى في الفود بروسيسور او الخلاط ويتحط. عايزه تخليها نظام كيكه، هيبقى شغاله في الكيكه بالعدس. بس طبعا زي ما قلت يستحسن ان العدس يكون مطحون. انا طبعا مخلياه حوالي 12 ساعه منقوع اهو، فتحس ان السوا بتاعه دخل. في المرحله دي هنضيف عليه حوالي 3 معالق مثلا من الزيت اهي، يا زبده سايحه او زيت، او تخليه زي الكريب. يعني عايزه الطريقه بتاعه الكريب، في بيض وفي لبن، تمام. طيب انت عايزه تخليه زي الكيكه، شغال. بس زي ما قلت يستحسن الطريقه دي كلها او الخليط ده كله ان انت تطحنيه في الكبه او في الفود بروسيسور او في الخلاط، يا اما يبقى كريب بالعدس الاصفر او يكون زي كيكه كده، كيكه العدس او عجه بالعدس الاصفر. وممكن تضيفي كمان في المرحله دي قطع من الفلفل الاسمر، او قصدي قطع من الفلفل الحراق، فلفل اخضر، سواء فلفل حراق او فلفل مش حراق. ممكن تضيفي جوز، ممكن تضيفي شبت او كزبره، تمام. يعني انا اديتكم الفكره. نقوم نطحنه ونشوف النتيجه مع بعض.